إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمهم كاملين، والله يجعلهم من أهل الجنة يا رب. كاملين الخوت يد وحدة، نطلبوا لهم الرحمة والمغفرة. كلنا كنفيقوا اليوم على هاد الأخبار اللي زعزعات المغرب كامل. فاجعة كبيرة كتوقع في مدينة فاس اللي طاحوا فيها جوج ديال العمارات، وحاليا كثر من 22 واحد اللي توفى. الله يرحمهم. اخوان، سقوط جوج ديال العمارات هنا في حي المستقبل قرب حي المسيرة. كاين الضحايا قبيله وما كاين حتى شلوف الضحايا. السلطات خدامه ودايره اكثر من الجهد، فاس كلها تجمعات هنايا. اش نقول لك، انت شوف لي المبلات كي دايرين، شوف ناطحات السحاب كيصوبوا هنايا بالعشوائي، بسيف ما يطيحوا هاد الديور. هذا هو الشيء قديم هنايا. اش نقول لك، مع سنه نقولوا لا حول ولا قوه الا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. كما قال لكم الأخ، يعني كاين البناء العشوائي، وغالبا غيكون هذا هو السبب الرئيسي في هاد الكارثة هادي. يعني كتكون الحالة ديال البنايات كتكون هشة وكتكون ضعيفة بزاف، يعني بسبب هاد البناء العشوائي كيكونوا الديور مهددة يطيحوا في أي لحظة. وانتم كتشوفوا الكارثة اليوم اللي كيمشيو ضحيتها بزاف ديال الأبرياء، الله يرحمهم. وحاجة وحدة اللي كتمتاز بها البلاد ديالنا هو في هاد الفاجعات كتشوف اللهم بارك الإخوان كيفاش دايرين. إخوان اللي كيبغيو ينقذوا خوتهم المغاربة واللي كيتساعدوا، كنوليو يد وحدة مع رجال الدرك الملكي، مع رجال الشرطة، مع الوقاية المدنية، المواطنين، كلنا كنوليو مغربي واحد. هادشي اللي زوين في بلادنا. يعني البلاد ديالنا هي الدار الكبيرة، والمواطنين هم العائلة اللي دايرة بحالك، والحمد لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. الشيء اللي كاين، الله يرحم الأموات، الله يرحم الأموات، والله يشوف محل الباقون، والله ينجيهم. هادشي ما كان. شوف أنت يا جور، ما كاين لا حرش مرطوب. ما فهمتش أنا والله، ما فهمتش فين غاديين بهاد العشوائية. هذه هي النتيجة. مع 11 وربع بالضبط فاش وقعت هاد الكارثة. هذه دابا الوحدة ونص ديال الليل، مازال فرق الإنقاذ يعني كيقوموا بالواجب ديالهم، يعني كيديروا كامل المجهودات. يعني الكارثة وقعت تقريبا مع 11 ونص، كما كتشوفوا ولاد البلادي كل شيء واقف. اللي قدروا الله على شي حاجة وقدر يديرها راه كيديرها، تبارك الله على المغاربة. وحاليا راه كاينين الناس اللي ما نعسوش الليل كامل وصبحوا لغد لي في الصباح كيحاولوا ينقذوا مازال الناس اللي باقين تحت الأنقاض، كيحاولوا يجبدوا الناس اللي توفاو مساكن. دابا لهاد اللحظة هادي الناس مازال خدامين. انتم كما كتشوفوا السلطات قاموا بالواجب. كاين الامن، كاين القوات المساعده، كاين جميع وسائل الانقاذ هنايا، تراكس، طفارات، كاين كلشي. داك السيد راه كنشكروه بزاف. داك السيد الله يجازيه بخير، قايم بالواجب. من الهزه باين من الهزه. علاش يديروها في المشاهد؟ دابا عاد بداو كيلقاو بزاف الناس. الإخوان الله يجازيكم بخير. كنطلب منكم كاملين تهزوا يديكم وتقولوا الله يرحمهم، الله يرحم الموتى ديالنا، والله يجعلهم إن شاء الله في الجنة، والله يغفر لهم ويصبر عائلاتهم. هادشي راه ماشي سهل، هادشي راه صعيب بزاف. إنسان كيكون ناعس في أمان الله كطيح عليه الدار ديالو، راه صعيبة بزاف الإخوان. وكنتمنى إن شاء الله الناس اللي مشاو لهم الممتلكات ديالهم والمساكن ديالهم الله يعوضهم بما أحسن إن شاء الله. رجال الشرطة هنا كيستعملوا كذلك الكلاب المدربة، وهاد الكلاب الطور ديالها عندها واحد الحاسة ديال الشم قوية، كتمكن يعني من وصول الجثة، ولا حتى كذلك إلا كان شي واحد مازال عايش، حيت كطرا كيكونوا معجزات. ممكن بعد يوم بعد يومين شي مرات كيلقاو أن هناك بعض الناس مازال واحلين وعايشين. كنتمنى ان شاء الله يكون عدد ديال الوفيات حبس هنايا، ما يتزادش يا ربي، وينقضوا الا كان شي واحد مازال خصو يتنقض. وكنتمنى يكونوا على قيد الحياة وفي صحة جيدة.
كما كتشوفوا رجال الوقاية المدنية مساكن من الليل تبارك الصباح عليهم الحال وهم خدامين، وتحية كبيرة لهاد الوليدات هادو الرجال المغاربة هكا دايرين بالكرم، كيجيبوا ليهم باش يحاولوا غير يعني يهرسوا هذاك الجوع، راه الليل كامل هما خدامين مساكن تبارك الله عليهم. فتحية كبيرة، تحية كبيرة، وديما كنلقاوهم في جنبنا رجال الوقاية المدنية، رجال الشرطة، رجال الدرك، القوات المساعدة. تبارك الله بلادنا راه فيها الأمن والأمان، يضحي براسو على قبل خوه المواطن المغربي، فتحية كبيرة لهاد الرجال. احمد احمد وانا الناس فهذا مثال آخر للمرأة المغربية المكافحة الحرة. الله يعطيك الصحة لاله، بارك الله فيك، والله يجعلها لك في الميزان المقبول. ما شاء الله على المغاربة، اقسم بالله الى يعني فيديو كيبورش ما شاء الله. احنا جبنا على قبل نقول بسم الله. فالإخوان صراحة هذا الفيديو ما بغيتش نطول فيه بزاف، حاولت غير نجيب لكم بعض المعلومات، والهدف الرئيسي من هذا الفيديو هو أي واحد شاف الفيديو كنطلب منه يترحم على هاد الناس بالرحمة والمغفرة. الله يرحمهم، الله يغفر لهم، الله يجعلهم من الجنة، الله يصبر الأهل ديالهم. وهذا ما كان الإخوان، ما غاديش نطول بزاف حيت أنا أصلا درت الفيديو وأنا يعني نفسيا متألم شوية، حيت هادشي ما ولفناش نشوفوه في بلادنا العزيزة، وكنتمنى ان شاء الله هادشي ما يتكررش. كنطالب من المسؤولين يديروا المراقبة على الناس اللي مكلفين بهادشي ديال البناء وهادشي ديال العقارات. بغينا ان شاء الله الغش ما يبقاش، وان شاء الله بلادنا ديما الفوق الفوق. فكنقول لكم الخوت تهلاو في راسكم، والله يحضر السلامة. السلام عليكم ورحمة الله.